قول لي اخويا، شحال في عمرك؟ 37 سنه. مزيان السن، ياك؟ مزيان السن. 37. مزيان السن، قلتي مزيان. واخا، سماك الله خويا. امين، امين، من سويسرا بيرن. امين، 37 عام، من سويسرا. اش كدير اخويا في الحياة ديالك؟ درت l'hôtellerie في المغرب ودرت هنا ماستر، ودابا خدام الحمد لله، عندي petit projet ديالي وخدام فيه وغادي. مزيان، تبارك الله. الله يحفظك ليا خويا. واخا، هاد السيدة مهتم بها؟ زوينه، تبارك الله. هضر معاه، تفضل. سلام اختي، لاباس؟ سلام، الحمد لله، الله يبارك فيك. ها لاباس؟ فين كتسكني اختي؟ فرنسا actuellement، غير حداك. فين بلاصة في فرنسا؟ تولوز. اه، تولوز، la ville des roses. De l'autre côté، oui. انا Exactement. فاهم، في العاصمة ديال سويسرا. مزيان، تبارك الله. شنو ال domaine ديالك؟ ما سمعتش مزيان. L'hôtellerie اختي، خدمت في المغرب صغير شوية L'hôtellerie؟ L'hôtellerie، يا. مزيان مزيان، تبارك الله، الله يسخر. خدمت في المغرب. شحال من عام نتايا في سويسرا؟ اوه، 2012 تبان. اه oui، تبارك الله، 13 ans. Un peu plus، je crois. 13 واخا ans. حنا في بيرن كندويو في المانيا mais كندويو فرونسي. مزيان، باش نتعلمت انا الالمانيه، راه مفيده. تعرفين اختي، صيفطيه، لاباس؟ اكيد، اللغة في l'Europe.